مرحبا بكم من جديد في قناتكم اجين بروغرامي، ومعكم ايوب العزوزي في التتمه ديال فورماسيون اس كيو ال سيرفر. في هذا الفيديو هذا غادي نتعرفوا على الاند والاور. اول حاجه غادي نشوفوها هي الاند الدور ديالها كيف ما كتشوفوا هنايا في لا سانتاكس. غادي نتعرفوا عليها من بعد. كنقول له سيليكت وكنعطيو له النون ديال الكولون فروم لو نون ديال لا طابل وير، وكنعطيو لا كونديسيون ديالنا اند كتسمح لينا اننا نزيدو واحد لا كونديسيون واحده اخرى. يعني هاد الوير، يعني هاد السيليكت هادي ما غادي تافيشي ليا حتى يتحققوا ليا هاد الشروط بجوج. ناخدو ان اكزامبل نشوفو عندنا هنايا باغ اكزامبل الناس اللي كيسكنوا في ستات اي لو نومبر داشا ديالهم خاص يكون supérieur par exemple à 10. يعني غادي نقول لي سير ليا لا طابل اوتيليزاتور وغادي تجيب ليا الناس اللي كيسكنوا في السطات اي اون ميم طون لو نومبر داشا ديالهم كبر من 10 باغ اكزومبل. لي سيليكت ايطوال فروم اوتيليزاتور وير في ستات and nombre achat supérieur à 10. يعني هنايا هاد ما غاديش يتافيشيو ليا حتى يتحققوا ليا هاد الشروط بجوج. يعني غادي يدخل ليا لاطابل اوتيليزاتور، غادي يشوف ليا الناس اللي كيسكنوا في السطات اي اون ميم طون لو نومبر داشا ديالهم سوبيريور ا 10. نديرو اكزيكيوت، فوالا جاب ليا عندي هنايا غير ايوب لو نومبر داشا ديالو سوبيريور ا 10. ناخدو باغ اكزومبل انفيريور ا 10. نشوفو الناس اللي في السطات، نشوفو الناس اللي كيسكنوا في السطات اي اون ميم طون لو نومبر داشا انفيريور ا 10. فوالا مشى جاب ليا كريم هو الوحيد اللي كيسكن في السطات ولو نومبر داشا ديالو انفيريور ا 10. ناخدو باغ اكزومبل حنا هاد ناخدو شي في ما عندناش في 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 لا طابل ديالنا. عندي هنايا غير ستات كازابلانكا وغابة. نعطيو هنا باغ اكزومبل طونجي. نديرو اكزيكيوت، فوالا ما جاب لي حتى حاجه ايدي حيت ما عندي حتى شي في سميتها طونجي في لا طابل اوتيليزاتور. يعني هاد الشرط هذا الثاني، الشرط الاول ما تحققش، اذا اوتوماتيكمون ما غادي تافيشي ليا حتى حاجه. دابا غادي نشوفو الاور. كنقول ليه سيليكت ايطوال باغ اكزومبل كنعطي له النون ديال لي كولود اللي بغيت نجيب من لا طابل ديالي وير اما الكونديسيون واحد او لا الكونديسيون جوج. يعني غادي تدخل ليا باغ اكزومبل لا باز دو دوني ديالي، غادي تمشي ليا لا طابل اوتيليزاتور، غادي تشوف ليا يا اما الناس اللي كيسكنوا في السطات او الناس باغ اكزومبل اللي كيسكنوا ليا في كازابلانكا. نقول له select étoile from utilisateur where v stat or v كازابلانكا. نديرو execute ونشوف واش غادي يجيب لينا. مشى قلب وجاب لينا غير الناس اللي كيسكنوا في السطات اولا الناس اللي كيسكنوا في كازا. ناخدو باغ اكزومبل واحد لافي ما كايناش عندنا هنا ما بين ليفي. نديرو باغ اكزومبل قنيطره. نديرو اكزيكيوت ونشوفو شنو غادي يعطينا من بعد. فوالا دخل ما لقاش ليا الناس اللي كيسكنوا في قنيطره، ولكن جاب لي الناس اللي كيسكنوا في كازابلانكا.
يعني هنايا ماشي خاص يكونوا اون ميم طون، يعني هادي اور العكس ديال اند. الاند خاص يتحققوا ليا الشروط بجوج عادي باش تعافيشي ليا لا لين ديالي. هنايا لا، يعني اما يتحقق الشرط الاول او يتحقق الشرط الثاني ويتعافيشي ليا لا لين. الا ما كانش ما غادي يتعافيشي ليا، ما غادي يتعافيشي ليا والو. ما كانش عندي باغ اكزومبل غناخد شي في ما كايناش، ناخدو وجده باغ اكزومبل. وجده ما غادي تعافيش ليا حتى حاجه حيت ما عندي حتى شي في سميتها قنيطره ولا سميتها وجده. فوالا تعافيشات ليا حتى حاجه. دابا غادي نشوفو كيفاش نديرو لا كومبينيزون بين الاند والاور، يعني نخدمو بهم بجوج في دقه واحده. كتشوفوا عندنا هنا في السانتاكس كنقول لي سيليكت وكنعطيو لو نون ديال لي كولون اللي بغينا نجيبو فروم، كنعطيو لو نون ديال لا طابل وير. هنا يا اما يتحقق ليا هاد الشرط الاول او لا يتحقق ليا الشرط الثاني ويتعافيشي ليا لي لين ديالي. ناخدو اكزومبل، نديرلو select étoile from utilisateur where v par exemple égale stat and nombre achat par exemple supérieur à 4. نديرو هادي بين قوسين كنقول ليه اور او لا، غادي يجيب لي الناس اللي كيسكنوا باغ اكزومبل في غابة et en même temps nombre d'achat ديالهم par exemple supérieur à 1. نديرو execute، يعني هنايا قلت لي غادي تمشي تجيب لي لي زوتيليزاتور، غادي يدخل لنا لاطابل وير غادي تشوف لي الناس اللي كيسكنوا في ستات اي اون ميم طون لو نومبر داشا ديالهم سوبيريور ا 4، او لا تجيب لي الناس اللي كيسكنوا في الرباط اي لو نو اي اون ميم طون لو نومبر داشا سوبيريور باغ اكزومبل ا 1. الا ما كانش ما غادي تعافيشي ليا حتى حاجه. نديرو اكزيكيوت، فوالا مشى جاب لي الناس اللي كيسكنوا في ستات اي اون ميم طون لو نومبر داشا ديالهم سوبيريور ا 4، ومشى جاب لي الناس اللي كيسكنوا في الرباط اي اون ميم طون لو نومبر داشا ديالهم سوبيريور ا 1. خلينا ناخدو مثال اخر، غادي نقول لي هنا شي في ما عندناش حنايا باغ اكزومبل، ولا خلينا هنا ناخدو مثلا نومبر داشا سوبيريور ا 20. انا ما عندي حتى شي واحد كيسكن في ستات اي اون ميم طون لو نومبر داشا ديالو سوبيريور ا 20. نشوفو شنو غادي تعافيشي لينا. فوالا دخل الشرط الاول ما تحققش، ملي لقى بالفعل الناس ديال ستات كاينين، ولكن ما لقى حتى شي واحد لو نومبر داشا ديالو سوبيريور ا 20. كاين عندي غير 12 و5. دخل وعاود لقى الناس اللي كيسكنوا في الرباط اي ميم طون لو نومبر داشا ديالهم سوبيريور ا 1 وجابو. وبهذا كيكون هذا الفيديو هذا سالا. ما تنساوش تعابونا في لاشين باش يوصلكم الجديد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.